مساء الخير، مساء النور لكل المتابعين ديالي العزاز. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد vlog لي زوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. ومرحبا بكم والف مرحبا بكاع الناس اللي دخلوا عندي، فمرحبا بكم. اليوم ان شاء الله بديت معكم بالعشيه ديالنا، يعني صورت هذا ال vlog هذا في العشية. دارت لنا الوالدة الملوي ديالها اللي معروف. نتمنى ان شاء الله تجي الفرصة وانني نشاركو معكم، اللي كتوجدوا بواحد الطريقة عجيبة جدا. ما يمكنش ضروري خصني نشاركو معكم ان شاء الله شي مرة، وان شاء الله تجي الفرصة ونشاركو معكم. فخرجنا انا وخواتاتي وولاد اختي ولادي، مهم كلشي خرجنا. غادي نجيب بكم واحد الدويره في الدوار ديالنا، غادي نديكم للمدرسة فين قريت، غادي نوريكم فين قريت، غادي تشوفوا الطريق اللي كنت كنضرب كل صباح. مهم حنا ما بعدش بزاف الصراحة على المدرسة، ولكن قبل ما يتبنى هاد المدرسة هذه فكنا كنضربوا تقريبا واحد 6، يعني واحد 5 كيلومتر اللي كنضربوها على رجلينا باش كنمشيو للمدرسة. ولكن الحمد لله يعني موراها بناو لنا هاد المدرسة هذه اللي يعني قريبه حدانا تقريبا بواحد 2 كيلومتر هكاك اللي قريبه لينا. فغادي نجيب بكم دويره. بالنسبة لهاد الدوار ديالنا فالصراحه منطقة اللي هي فلاحية. كنتمنى ان شاء الله يعني ربي يرحمنا وتجي الوقيته فاش نصور لكم هاد الاراضي كلها كيفاش كتكون في الربيع. فالصراحه راه واحد المناظر اللي كتكون رائعة جدا، يعني والله العظيم الا كنتمنى اي واحد يمشي لهاد المنطقة هذه في الربيع اولا في الصيف. صراحة في الصيف كتكون زوينة بزاف، في الربيع حتى هو، وفي الشتاء، يعني المهم كاع الفصول كتكون فيهم زوينة بزاف. هادو ولاد اختي خديجه، ولاد اختي حسنه. حسنه اختي عندها جوج، خديجة اختي عندها ثلاثة، وانا عندي جوج. المهم هادشي اللي كاين. المهم راه كلشي غادي الدراري مع بعضياتهم، وما نساوش خويا مروان حتى هو كاين معاهم. عبد الاله هذا اللي لابس الفوقية هو الكبير فيهم، كما كنقولوا هو العزيز ديال العائلة، هو الراس الاولاني في العائلة، هو الحفيد الاول، فكيكون ديما هو اللي عزيز، هو الاولاني. وموراه كاينه سلمى هي البنت، يعني فالمعزه كتكون عند الولد الاولاني والبنت الاولانية، والاخرين كيكونوا غا ضحية وصافي. هادشي اللي كاين. جاو هنايا وكيتصوروا. المهم هذا هو ال vlog ديالنا، يعني خفيف ظريف. غادي نشارك معكم يعني المناطق. انا قد ما بغيتكم تشوفوا الطبيعة الزوينة، تشوفوا الباكور، تشوفوا داكشي اللي زوين بزاف، يعني الكبال، اي حاجة زوينة. بالنسبة للمدرسة ديالي كيف ما قلت لكم، يعني اللي قريت فيها حتى ال sept، وموراها يعني كنا مضطرين اننا نمشيو لل village، وال village بعيد علينا تقريبا بواحد 7 كيلومتر، فين كنا كنقراو فيه، يعني فين قريت الاعدادي والبكالوريا ديالي. وهذا ما كان. نسى شي حاجة نقولها لكم. فبالنسبه يعني المدرسة ديالي كيف ما قلت لكم اللي قريت فيها الابتدائي، ف كانت غير قسم واحد. انا قريت في قسم واحد من التحضيري حتى السادس تقريبا، عاد زادوا قسم واحد اخر، يعني ولاو جوج اقسام. والصراحة كانت، اش غادي نقول لكم، مهم انها كانوا فيها اساتذة اللي صراحة top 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 top، كانوا اساتذة اللي واعرين بزاف. مع ان المدرسة يعني كانوا فيها غير جوج اقسام، كان واحد القسم انا مازال كنتفكر كنا كنقولوا له غير الحمام، عرفتي، كان كبير وكيرد الصوت، يعني كيبقى يرد لينا الصوت، يعني حنا تنقراو ولا شي حاجة وكيرد الصوت مورانا. فكنا صافي كنبقاو نقولوا فين غادي، غادي للحمام. حنا داك القسم عندنا سميتو غير الحمام، هو اللي كنا تنقراو فيه. الحاجة الوحيدة كيف ما قلت لكم انه كانوا اساتذة اللي كفء بزاف، واحد الاساتذة اللي من هذا المنبر هذا انا كنشكر اي واحد فيهم، يعني من الاستاذ يعني اللي قريت عنده وانا مازال كنتذكرهم كاملين، الاستاذ عبد الغاني، موراه الاستاذ يوسف، موراه الاستاذ سي محمد المختاري، موراه الاستاذ تهامي، والاخير اللي قرينا عنده في السادس يعني الاستاذ توفيق. بحتر اللي كنوجه لهم تحية كبيرة من هذا المنبر هذا. كانوا واحد الداعمين، واحد المساندين كبار بزاف. انا يعني كنذكر كاع الاساتذة وخاصة الاستاذ بحتر، يعني اللي كان كيقريني في السادس وكان عنده واحد الدور كبير يعني في المسار ديالي الدراسي، لدرجة انه يعني هو السبب باش انني مشيت نقرا الاعدادي ديالي. اما يعني الاهل ديالي ما كانوش باغين انني نقرا الاعدادي ديالي، مع ان حكم البعد والدريه صغيرة ما يمكنش تمشي لل village وبزاف د الحوايج، فهما اللي طلبوا يعني الوالد انه هو يخليني نمشي نقرا الاعدادي، وعاونوا الوالد ديالي في اللوازم المدرسية ديالي وفي اي حاجة. كان هذاك الاستاذ الله يكثر خيره والله يجازيه بخير، هو اللي تكلف ليا بزاف ديال المصاريف باش تا مشيت سجلت وقريت. يعني كملت الاعدادي ديالي، وموراها بقيت صراحة شحال كنتواصل معاهم حتى البكالوريا، وديك الساعة انقطع الاتصال الصراحة مورا ما مشاو من هذيك المدرسة هذيك. فكلمه شكر يعني قليله في حقهم، والصراحة يعني اللي كيدير الخير كيلقاه، يعني انا متاكدة غادي يكون لقاو الخير قدامهم، وان شاء الله مازال يلقاو الخير عند سيدي ربي، وغادي يجازيهم على داك الشيء كله اللي كانوا انا شخصيا كيديروا معايا، بحكم انني كنت يعني من اسره يعني فقيرة، فما كانش بامكاني بزاف ديال الحوايج، فهاد الاستاذ هذا كان كيوفرهم ليا. المهم هذه هي المدرسة اللي عاودت لكم عليها، وعاودت لكم حتى على يعني شوية من ديك الحياة ديالي اللي عشت في المسار ديالي الدراسي. نجيو نكملوا ال vlog ديالنا. جا يعني هنايا كاين الكبال، الصراحة كاين بواحد الكمية اللي كبيرة وزوين بزاف كيف ما كتشوفوا. الدراري مشاو كيجبدوا صافي، وداكشي كله اللي جبدوه مشينا شويناه. المهم الدريه ماشي ديالنا ولكن ديال الجيران، ما غادي يقولوا والو، ما قالوا حتى شي حاجة. فجبنا داكشي بنتي فردوس هي وريان، مع انهم صغار باغيين حتى هما يديروا داكشي اللي كيديروا. شوفوا تبارك الله كيفاش الكبال داير، فبشكل زوين بزاف. فما شاء الله يعني الدنيا تما كتكون زوينة بزاف، وكتكون اش غادي نقول لكم، الخير كيكون خاصة ملي كتكون الشتا، فالخير كيكون بزاف بزاف بزاف، يعني كيكون بواحد الكمية اللي صراحة رائعة جدا. وانا كنرحب بكاع الناس صراحة، الناس اللي كيجيو لدكاله فراهم عارفينها كيفاش دايرة، وعارفين يعني الكرم ديالها وحسن الضيافة ديالها والخير اللي كيكون فيها والجو ديالها الزوين. عرفتوا يعني دابا في الصيف يعني متى كتكون الحرارة في مدن كثيرة وكتكون قاصحة، ولكن في دكاله سبحان الله كيكون واحد الجو معتدل، وفي العشية كيكون بارد الحال، يعني في العشية غادي تغطى. هادشي اللي كاين. يلا غادي نجيب واحد الدويره دابا باش نمشيو نوريكم المدرسة ديالي. هي كتبان دابا راه يعني قادوها، يعني حيدوا مور هذاك يعني الدراك داكشي اللي كان وحداها، دوروا بها السور، داروا فيها يعني يعني الطواليت، داروا فيها داكشي كامل. مع اننا حنا ما كانش هادشي الصراحة، ما كانت لا طواليت لا حتى شي حاجة، ما كانت، كان غير وهذاك كما قلت لكم هذاك القسم اللي تنقولوا له حنا الحمام، هذاك هو بوحدو اللي كاين صافي. والخلا يعني والدرك كان داير بها الدرك بزاف. مازال دابا يعني ولات كتبان واضحة، ولات كتبان زوينة، داروا فيها الراية، داروا فيها صبغوا الاقسام. حنا راه كان عندنا هذاك القسم كان هو كله بيض، غير بيض ومسرح، يعني ما فيه لا شنو نقول لكم، ما فيش هذيك يعني هذيك الطلعة اللي كتكون حدا السبوره او لا، ما فيه حتى شي حاجة. مهم غير بلا مسرح وفيه اش غادي نقول لكم، راه هو داك ال classe، راه هو هذاك اللي عنده الباب ديالو في الكحل، هذاك هو اللي كنا تنقولوا ليه حنايا الحمام. كان مصبوغ غير بالابيض يعني غير بالجير، وحنايا مع كنا تبارك الله ظريفين بزاف، فكنا كنجيبوا الفاخر وكنبقاو ندوروا فيه هذاك الفاخر والطباشير بالالوان. هذاك ما نقولش لكم هذاك القسم كيفاش كان واحد ماشي قسم لدرجة يعني بزاف صراحة، كنا لوناه بالفاخر وبديك الكحوليه ديالو. الله يسمح لينا الصراحة هادشي اللي كاين. اما دابا راه ولات زوينة، دوروا بها السور، ولات. يعني ولات كتبان راها مدرسه، اما قبل ما كانتش راه كتبان مدرسه الصراحه، راه كنا تنقولوا حنا غادي للحمام وصافي، هادشي اللي كاين. المهم غادي نخليكم تكملوا الفيديو ديالنا، تكملوا ال vlog ديالنا الزوين، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل بحول الله. خليكم حتى الاخير، كاين بزاف ديال الحوايج زوينين غادي تشوفوا، وكاين بزاف الحوايج اللي كيضحكوا، فيديو زوين بزاف بزاف بزاف، انا متاكدة غادي يضحككم. كملوا حتى الاخير غادي تشوفوا عبد الاله شنو غادي يدير حتى هو. خليكم مع الفيديو، الى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، تذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، من الموت ونسى، يا ليلى وصلت على نبي، على دار سيدي، يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا ليلى وصلت على نبي، ومولاي علي بن رشاد، يا ليلى وصلت على نبي. يوم الحد خرج السلام نادي، يوم الحد خرج السلام نادي، واللي يلقاني يساومني بهنية، اللي يلقاني يساومني بهنية. عليت عيني نسمة وشبت صافي صورني، عليت عيني نسمة وشبت صافي صورني، نهار نجوم يا سيدي وضاو عليا، نهار نجوم يا سيدي وضاو عليا. سرك في عبادك والهوى عادي، سرك في عبادك والهوى عادي، وجودك يا سيدي رحيله وسيا، وجودك يا سيدي رحيله وسيا. صلاة وسلام عليك النبي الهادي، صلاة وسلام عليك النبي الهادي، سيدنا محمد يا خير برية، سيدنا محمد يا خير البرية. صلوا يا عباد على النبي الهدي، صلوا يا عباد على النبي الهدي، سيدنا محمد شفيع العباد، سيدنا محمد شفيع العباد. الله الله لموني لموني ولا جبروت ويا، لموني لموني ولا جبروت ويا، سيدنا محمد في راحتي وهنايا، سيدنا محمد في راحتي وهنايا. الله الله اللهم صل على النبي.